هي هو يعطينا. كيف جدا؟ كيف جعل؟ نلعب في الفيلا. لقيت واحد الباب تاعو دار ال vélo، ايا ضربني بخزرانة مد ال vélo، خزنها الداخل وبدا يعطيني للظهر للظهر للظهر. ايا قلت له عطيني ال vélo، ما بغاش ما عادش، روحي فقدت الوعي. هذا يتيم وحقره وقاسى في الزوبية وبيت البرد، دخل الدولة الحبس. قال لي الولدي انا في la crise مسكين، هذا نملمة نملم يهلك. نشكر الامن ونشكر الدولة تاع بن داود، الدرك وقفوا معايا. انا جار الضحية اللي تم الخطف تاع الرمي في الغابة، نعرفه باللي انسان قال لي ما شاء الله، ما يتيم من الام وظروف معيشة صعبة. جاني يسكن بعيدا عن المنطقة تاعنا، كانوا معاه صحابه كانوا يلعبوا معاه، قال لك ضربه بالخزرانه على الراس، ومن تما الغريه، من تما ما بانش، ما حصاوش.